اكتر مكان بحبه بالدار مطبخي، مش لانه طبخي ذاتي لا، بس لانه هون بنجمع اكتر اشي، نطبخ بناكل بنحكي. يعني المطبخ عنا زي ما تقولوا بحر بالحب. اكتر اشي بربطني بالدار هي غرفة القعدة. امي بتضلها تبهدلني انا واصحابي، بتفتح الشبابيك من كتر ريحة الدخان. اكتر مكان وقت فيه وقت بالبيت غرفتي، لان ماما وبابا عملوا لي بيت للالعاب فيه. انا كمان بس اكبر بدي اكون زي ماما واعمل بيت زي الاولادي. اكتر اشي بحبه بهالدار هاي الشجرة. هاي الشجرة زرعها سيدي الله يرحمه أول ما عمر الدار، وكان يحبها ويدير باله عليها كأنها حدا من أولاده. وهلا زي ما أنتم شايفين قاعدين تحتها إحنا والعيلة. ليش